الأحد 11 فبراير 2024 رئيس الوزراء الصهيوني بنيامين نتنياهو في لقاء مع شبكة ABC الأمريكية قال إن الهجوم على رفح هو مفتاح النصر. ووفقا للقناة 13 الصهيونية فنتنياهو طلب إعادة التعبئة العامة للجيش الصهيوني للاستعداد لاجتياح عسكري بري، الأمر اللي ردت عليه مصر رسميا وقالت على لسان مصدر رفيع المستوى إن مصر على استعداد كامل للتعامل مع كافة السيناريوهات. هو ايه اللي بيحصل في رفح وبالاخص عند محور فيلادلفيا؟ فنجان القهوة السادة والفتح على أرواح الشهداء الفلسطينيين إخواتنا والورقة والقلم وتعالى نتكلم عن رفح. أنا أحمد سلامة زي الكتاب ما بيقول. أهلا بيكم. الاثنين 12 فبراير 2024 الجيش الصهيوني نفذ عملية اقتحام لمبنى فيه 2 من الرهائن لتحريرهم، لكن العملية دي اتعملت بغطاء جوي عبارة عن قصف عشوائي لأماكن متفرقة في مدينة رفح على الحدود المصرية، الأمر اللي تسبب في استشهاد 100 من أهالينا الفلسطينيين، وطبعا كالعادة أغلبهم أطفال ونساء. ويمكن اعتبار الضربات دي نوع من تعزيز الموقف قبل هجوم رفح الوشيك واللي أعلن عنه نتنياهو يوم الأحد اللي فات، والسبب اللي بيقولوا إن لسه حماس موجودة في رفح. القناة ال 12 الصهيونية كشفت عن فكرة الهجوم على رفح وقالت إن الهجوم بقى جاهز ومستني موافقة المستوى السياسي، وقالت إن الجيش خلال الهجوم هيركز على هدفين هما محور فيلادلفيا وتطهير مدينة رفح نفسها من كتائب حماس، بالإضافة لإجلاء مواطني غزة لمناطق أخرى في القطاع عن طريق ممر آمن. وخلي بالك ان مدينة رفح النهاردة بتقوي 1,400,000 نازح غير 300,000 السكان الأصليين للمدينة في مساحة لا تتعدى 55 كيلومتر مربع، يعني أي عملية هتكون عواقبها مميتة على السكان. وبما ان محور فيلادلفيا هو المعبر الوحيد لغزة اللي بيصب في مصر من ضمن 8 معابر كلهم بيصبوا في مناطق النفوذ الصهيونية، فكانت مصر اول المعارضين للعملية دي، فكان منطقي جدا ان مصر تطالب بضرورة تكاتف جميع الجهود الدولية والاقليمية للحيلولة دون استهداف مدينة رفح الفلسطينية. ومش محتاج اقول لك ان استهداف رفح واستمرار انتهاج الصهاينة لسياسة عرقلة نفاذ المساعدات الإنسانية بمثابة اسهام فعلي في تنفيذ سياسة تهجير الشعب الفلسطيني وتصفية القضية. وخليني اقول لك ان العملية البرية دي ملهاش مؤيدين غير الصهاينة بس، يعني البيت الابيض اعلن انقسام بين حكومة بايدن وحكومة نتنياهو حول العملية البرية، واكدت صحيفة تايمز اوف اسرائيل ان حكومة بايدن غير مؤيدة للعملية دي قبل اجراء تخطيط واسع النطاق لحماية المدنيين. ومش بس امريكا اللي عرضت، عندك الامم المتحدة ومنظمات الاغاثة ودول من الاتحاد الاوروبي وبريطانيا والامارات والسعودية وطبعا مصر. وعليه يوم الثلاث 13 فبراير مصر عملت قمة مفاوضات القاهرة واللي جمعت فيها مدير وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية مع رئيس الاستخبارات الصهيوني ورئيس الوزراء القطري ومسؤولين مصريين في القاهرة. ليه؟ لبحث موقف التهدئة في قطاع غزة. مفاوضات بتهدف لصياغة مسودة نهائية لاتفاق وقف إطلاق النار لمدة 6 أسابيع وضمانات إن الأطراف هتتواصل في المفاوضات دي لوقف دائم للحرب. ومش بس كده محترم، ده امبارح اللي هو يوم الأربعاء الرئيس التركي رجب طيب أردوغان زار القاهرة ضيف على الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي، متناسين تماما خلافاتهم من أجل القضية الفلسطينية. وعليه فكان ملف القضية الفلسطينية هو الملف الأهم على أجندة الزيارة، لأن البلدين متفقين على رفض الطروحات السياسية الصهيونية والممارسات العسكرية العدوانية الهادفة في مجملها لتصفية القضية الفلسطينية. ازاي؟ عن طريق تهجير الفلسطينيين. لكن الجواب الصهيوني كان عبارة عن جر شكل. هتقولي ازاي يا سلامة؟ هقول لك تصريحات وزير المالية الصهيوني بتسلئيل سموتريتش اللي لمح فيها ان مصر مسؤولة عن هجوم حماس في 7 أكتوبر وان السلاح اللي استخدمته حماس دخل من مصر، وده اللي نفاه المتحدث باسم الخارجية المصرية أحمد أبو زيد، وقال إن التصريحات اللي زي دي غير مقبولة جملة وتفصيلا، لأن مصر بتسيطر على كامل أراضيها ولا تسمح لأي طرف أن يقحم اسمها في أي محاولة فاشلة لتبرير قصور أدائه. طيب ليه الصهاينة بيجروا شكل مصر؟ هقول لك استراتيجية التوريط عشان تكسب وقت وتوجد مبررات وتتفادى الهزيمة العسكرية الصريحة. محتاج تورط أطراف تانية على الأقل عشان تطول الحرب، والكلام اتجه ناحية صفقة القرن وتوريط مصر في خانة اليك.
اللي اتكلمنا فيها في حلقة طوفان الأقصى في أكتوبر 2023. خانة اليك هنا هي الضغط على مصر لاستقبال النازحين في صحراء سيناء فتتصفى القضية الفلسطينية، أو إنها تقفل المعبر في وجه المصابين من عمليات الغزو البري فيتم إحراج مصر أمام المجتمع الدولي. وبكده يبقى الصهاينة ضربوا عصفورين بحجر، اتخلصوا من صداع حماس وكمان لفقوها لدولة تانية، بحيث لو قامت أي عمليات لتحرير فلسطين بعد كده تبقى طالعة من دولة تانية اللي هي مين؟ مصر. وفي الحالة دي مصر مش عارفة تسيطر، يبقى نسيطر احنا ونحارب مصر وتتحول المعركة لحرب إقليمية، والحرب الإقليمية في صالح الصهاينة. هتقولي مش للدرجة دي يا سلامة، هقولك حصل فعلا مع اليمن. عمليات القصف الأمريكية البريطانية لأهداف الحوثيين في العاصمة صنعاء، واليمن ما تقدرش تتكلم لأنهم هم اللي بادئين. استراتيجية التوريط دي مش بنت امبارح. أمريكا اتورطت في الحرب العالمية الثانية بسبب عملية بيرل هاربر، واتورطت في حرب فيتنام برضه بعد عملية خليج تونكين الثانية سنة 1964 لما جالهم أخبار إن فيتنام الشمالية هترد على قصف المدمرة الأمريكية USS مادوكس، والنتيجة تورط أمريكا في حرب خسارتها في النهاية. وخليني أقول لك يا محترم إن التوريط مش بس عسكري، ممكن يكون توريط سياسي كمان، والصهاينة هم أول من ابتدع استراتيجية التوريط السياسي دي. أديك مثال: توريط الألمان والإنجليز للمساعدة في قيام دولتهم على حساب الفلسطينيين. وده بسبب إيه؟ الهولوكوست الألماني. قالوا للألمان انتوا بهدلتونا عندكم، الألمان قالوا لهم معلش طب نصالحكم ازاي؟ قالوا لهم طب ساعدونا بقى ناخد فلسطين. فاهم حاجة؟ وليه مثال ما نشأة الصهيونية نفسها قايمة على حادثة إعدام ضابط فرنسي خائن اسمه دريفوس، بعت ملفات سرية للألمان فتم إعدامه. استخدمها تيودور هرتزل بقى كذريعة لإنشاء الصهيونية بعد ما حط شوية بهارات على القصة وقال إن وقت إعدامه سمع الجمهور الفرنسي بيقول الموت لليهود، وبكده يكون جر رجل فرنسا لمباركة مشروع الصهيوني، وهكذا. ومن اللي فات ده نفهم ان جر رجل مصر للحرب بقى صريح ومعلن، بيخدم اهداف صهيونية لتدمير الجيش النظامي الوحيد المتماسك في المنطقة، وضمان لأمن الممرات البحرية خصوصا في البحر الأحمر، وأخيرا التخلص من القضية الفلسطينية للأبد. وعليه من المتوقع ان الصهاينة هيدخلوا رفح. هتقولي اشمعنى رفح يا سلامة؟ هقولك. رفح تاريخيا هي واحدة من أهم المناطق في الشرق الأوسط، وتأسست من حوالي 5000 سنة، وأطلق عليها المصريون القدماء اسم روبيهوي، وبعد غزو الأشوريين ليها سموها رفيحو لحد ما العرب سموها رفح. وسنة 1917 خضعت للحكم البريطاني اللي فرض الانتداب على فلسطين لحد سنة 1948 لما الجيش المصري دخل رفح وتحولت السيطرة عليها لسيطرة مصرية، وده لحد ما وقعت في ايد الصهاينة سنة 1956 ورجعت للحكم المصري تاني سنة 57 لحد ما في النهاية احتلت مع الأراضي اللي احتلها الصهاينة وقت النكسة 67. ولما مصر مضت اتفاقية السلام سنة 79 تم تقسيم مدينة رفح لجزئين، وتم التسليم الكامل لرفح المصرية في 25 إبريل 1982 وفصلهم بسلك الشائك اللي بعد كده بقى جدار أسمنتي فاصل. وفي يوم وليلة البلد بقت بلدين، العائلات اتفرقت، وكل عيلة اللي كان بينهم وبين بعض شارع ولا عطفة بقى قدامهم انهم يختاروا جنب يعيشوا فيه تحت حكومة مختلفة. عيلة واحدة ما ينفعش تشوف بعضها من غير تصريح وفيزا وإجراءات صعبة. بلدين مختلفتين بثقافتين مختلفتين بلكنة مختلفة وقوانين مختلفة وحاجات كتير. ولو عايز تشوف ابن عمك اللي كان جارك وبقى بجنسية وبلد مختلفة مفيش قدامك غير انك تروح له عند السلك وتكلمه من وراه وشكرا. واكتر من كده كمان، على سبيل المثال في بيت بتاع الحاج عبد القادر الشاعر كان بيت من اوضتين، أوضة بقت في بلد والأوضة التانية بقت في بلد تانية خالص. وطبعا السلك الشائك ده ما قسمش العائلات والبيوت والممتلكات والأراضي وقصص الحب وبس، لا ده غير مستقبل ملايين وللأبد. التقسيمة دي أهم بند فيها هو محور فيلادلفيا أو محور صلاح الدين. هتقولي هو ايه ده؟ هقولك هو عبارة عن شريط بيمتد على الحدود بين مصر وغزة ضمن المنطقة العازلة، ده بموجب اتفاقية السلام. يعني المنطقة دي بتكون عازلة ممنوع فيها الأسلحة تجنبا لأي تصعيد بين البلدين، وده اللي الصهاينة عايزين يخلفوه النهاردة ويقتحموا رفح بريا ويسيطروا على محور فيلادلفيا.
ومش محتاج اقول لك ان اخواتنا الفلسطينيين في رفح الفلسطينية النهاردة عايشين في ظروف سيئة للغاية، خيم وملاجئ مكتظة على اخرها، مربع حجمه 55 كيلومتر مربع فيه تقريبا 1,700,000 نسمة، ومحاط بالسياج الحديدية والقصف الصهيوني. والقصف ده بيحصل من باب مسمار جحا. هتقولي ايه هو مسمار جحا سلامة؟ هقول لك قصة من التراث العربي. جحا زمان باع بيته لتاجر، لكن اشترط عليه انه ياخد البيت كله ما عدا مسمار في البيت يحق لصاحب البيت انه يزوره اي وقت هو عاوز، ووافق المشتري. فتلك جحا بالمسمار وبقى يزوره صباحا ومساء في وقت الاكل. ليه؟ عشان ياكل معاهم بحجة زيارة المسمار، لحد ما صاحب البيت زهق وساب البيت وهرب. مسمار جحا هنا هو المبرر المعلن اللي بيقوله الصهاينة لغزو رفح، اللي هو كتائب حماس. كل قصف قصفوا الصهاينة للمدنيين كان المبرر بتاعه هو وجود حماس، تحت مستشفى بقى او مدرسة بقى او ايا كان. وطبعا بعد الضرب ما بيلاقوش حاجة، وشوية وهيبرر لك قتل الاطفال بان كان لابسه جني حمساوي. هنا الصهاينة بيلعبوا على نظرية اسمها كاسوس بيلي او ذريعة الحرب من باب الحرب العادلة. وارجع معايا لحرب العراق 2003. قبل الحرب بسنة اللي هو 2002 الرئيس الأمريكي جورج دبليو بوش جاله جواب مكتوب من 5 قادة مسيحيين إنجيليين بيعلنوا دعمهم للحرب العادلة أو الحرب الاستباقية وغزو العراق. الخطاب ده بيشير لنظرية الحرب العادلة اللي خطها اللاهوتيين المسيحيين في أواخر القرن الرابع الميلادي، وأكدت الرسالة إن غزو العراق بيحقق معايير نظرية الحرب العادلة أو كما قال، واللي هي العمل الدفاعي وغياب نية التدمير، والأهداف محدودة والنجاح متوقع. والسبب المعلن كان إن نظام العراق كان عنده أسلحة دمار شامل والكلام اللي بالك فيه. وطبعا لازم غطاء أخلاقي، وكان الغطاء الأخلاقي هنا هو حماية المدنيين من نظام صدام حسين. وطبعا كلنا عارفين ان دي كانت كلها ذرائع، وان السبب الحقيقي كان استغلال خيرات العراق وحماية الصهاينة من تهديدات الحرب. الصهاينة النهاردة بيستخدموا مصطلح ذريعة الحرب اللي هي حماس عشان تخدم أجندتهم الخاصة بتصفية القضية الفلسطينية وتحقيق الحلم الصهيوني باستغلال الأرض كلها لصالحهم، والسيطرة على الموارد الطبيعية في البحر المتوسط، وكمان السيطرة على طريق التجارة في البحر الأحمر. يعني نقدر نقول ان الاصرار على عملية اجتياح رفح بريا بعد الضغط على مصر لقبول صفقة القرن، وبعد التوقعات العالمية بكارثة انسانية جديدة الصهاينة ناويين عليها. وفي كمان اسباب تانية مهمة، وهي السيطرة على محور فيلادلفيا واكمال السيطرة على معبر رفح. ليه؟ لخنق اهل غزة وقفل المعبر الوحيد اللي ليهم على العالم، واغلاق الباب امام ما يسميه الصهاينة مزود حماس بالاسلحة. واخيرا اتمام عملية تهجير السكان من قطاع غزة للخارج. وعليه فنتنياهو ربط بين الانتصار في الحرب على غزة بالعملية البرية. الخلاصة يا صديقي ان الصهاينة بيعملوا اي حاجة عشان يخدموا اجندتهم الخاصة، الاجندة الاحلالية اللي فيها عايزين يسيطروا على الاراضي كلها لصالحهم ويبيدوا المقاومة، او على اقل تقدير يخرجوهم من البلد اللي محتلينها وتبقى مشكلة بلد تانية. والصهاينة يقولوا خلونا نخلص من القضية الفلسطينية ونشوف لنا بلد تانية نحاربها، او بمعنى اصح يشوفوا الدور على مين. تشرفتوا متابعتكم، اشوفكم بخير.